النوب هالفترة صار فترة كاملة شباب يطلعون الروحاني علي يستعملون شغلات مال اعصاب، حتى جايبين لهم اعلام متفقين وياه حتى يفقدون الواحد. هذول نصابين. فهموا يا ناس، عوائلنا خاصة البنات، هذول منتشرين هواي بمناطقنا الشعبية. داعية الروحاني، شو اسمه الروحاني، الشيخ الروحاني. شغلة عقلكم يا ناس، والله راسي جاي يوجعنا من هاي التصرفات. عارفين النبي محمد، عارفين اهل البيت. نصيحة لبناتنا لا تتجهون لهذول الروحانيين، نصابين نصابين يا معود. اذا كل واحد على كل نفر 10,000.